Working like Miley. Oh yeah. Working like Miley. Salam alaikum les élèves, j'espère que vous allez bien. Inch'Allah, nous allons voir l'exercice ROP في البلانيت. Donc l'exercice هو national 2008 PSC sur 13. يلا بقوا معايا وما تزبطوش على بركة الله. Donc قراو l'exercice. شنو تيقول l'exercice؟ قال لك le pigeon bleu est un satellite artificiel marocain assurant le contrôle des frontières géographiques du rayon et les télécommunications. Il a été instauré par des experts du Centre royal de télédétection spatiale en collaboration avec experts internationaux. Le pigeon bleu a été mis en orbite le 10 décembre, blabla. واحد لاتيتود اش المهم قال لك اون لاسيمي لهاد الساتيليت un cercle de centre O et on utilise son mouvement dans le repère géocentrique. C'est normal géocentrique علاش؟ حيت عندنا لا تير هي السونتر، فاش تكون عندك بلانيت هو لو سونتر تيكون الروبير هو جيوسنتريك، فاش تيكون السوليل تيكون هيليوسنتريك. قال لك la Terre est considérée comme une sphère à répartition sphérique de masse. On néglige les dimensions de S devant sa distance au centre de la Terre. عاطي لي دوني، عاطين جي، عاطين لا فالور تاع الغيون تاع لا تير، عاطين جي زيرو، عاطين البيريود، عاطين لالتيتود، عاطين واحد لو فيكتور يونيتير اللي هو يو تي اس. La question الاولى est recouper le schéma de la figure 1. Voilà, il y a le schéma اصلا هي باش اني في الصفوره et représenter dessus le vecteur vitesse Vs ou la force exercée par la Terre sur satellite. Donc نجيو دابا نمثلوا الفيتاس. الفيتاس دابا تمثل كيفاش تكون. Donc بوان دابليكاسيون تاعي هي هذه. ياك؟ لا ديريكسيون تاعها ديما تمشي في نفس لو سونس تاع بليطو لو سونس تاعها تمشي في نفس لو سونس تاع الموفمون. دونك بويسكو الموفمون هكا غتمشي هكا. هي غتكون هكا. كي تكون طونجونت. La direction تاعها هي طونجونت، ديما طونجونت. ها لو بوين طونجونت هو هذا. ويكون بيربونديكولار هاد لاكس. عندك شي واحد يدير لي بحال هكا، ويدير بحال هكا، خطأ. تكون بيربونديكولار. دونك هذه هي في اس. بقات ليا لا فورس. لا فورس بوين دابليكاسيون هادو توجور هي كي دايره سونتريبيد، ستادير ديريجي فيغ لو سونتر. ديما تمشي هي السونتر. ها السونتر تمشي ليها. وبالتالي هي هذه سونتريبيد c'est-à-dire هي هذه F la Terre sur satellite. C'est bon. La question الاولى هي هذه اصلا. À la question 1. On passe. La deuxième question est قال لك عطيني ليكسبريسيون فيكتوريال. اتونسيون شوف ديما كاين ليكسبريسيون فيكتوريال وكاين لانتونسيتي. دابا قال لك فيكتوريال تاع لا فورس. ملي نقول فيكتوريال تنجي لهنا تندير لو فيكتور تساوي. عندكم جوج انواع، سوا يقول لك عطيني ليكسبريسيون سور لا باز فريني ولا سوفون هاد الفيكتور يونيتير اللي عندي هنايا. دونك شنو تساوي هاد لا فورس؟ هي جي في لا ماس على بير. كيعطينا لا ماس تاع لا بير ما عطينيش نديرو كي ام كبيره. دونك ام كبيره فوا ام صغيره تاع ساتيليت ام اس على لا ديستونس اللي بيناتهم هي ار تي بلس اش. نديرو هنايا تي سيميل ار تي بلس اش لو تو او كار. لاحظوا دونك ماشي نقول فيكتور، خصني فيكتور ضروري. شوف الفيكتور اللي عندي هنايا يو تي اس. كي داير يو تي اس لو سونس تاعها مع لو سونس تاع اف، لو سونس اوبوزي واحد هكا وواحد هكا. خصني ندير واحد الموان. من تيقول لك سور لا باس فريني تندير هنايا ان واش نحيد هاد الموان. سي بون. دونك هذه هي ليكسبريسيون فيكتوريال. اتونسيون من يقول لك لانتونسيتي تنحيد هاد الموان نحيد هاد الفيكتور تلقى هادشي هو اللي تيبقى. D'abord, on passe à la troisième question. Galek écrire dans le repère de freiner l'expression du vecteur. L'expression du vecteur l'accélération. Donc, je l'ai A. Tout simplement, il y a AT fois U plus AN fois N. Ou AT, il y a dV sur dt
بلوس في او كاري على ار فوا ان. افيك ار في هذه الحاله راه هي لا ديستونس هي ار تي بلوس اش، هي ار تي بلوس اش، حيت لا ديستونس ما بين الساتيليت و لو سونتر تاع لابير. سي بون. اون فاس لا كاتريام كيسيون 4A. قال لك par l'application de la deuxième loi de Newton sur le mouvement du centre de gravité du satellite montre que le mouvement est circulaire uniforme. alors فيما يقول لك لوا نيوتن اول حاجه شنو نديرو؟ اول حاجه سيستم ايتيدي. اش عندي هنايا؟ ساتيليت بيلون دي فورس. شنو لا فورس اللي عندي؟ F sur S. كتبوا الجمله la force exercée par la Terre sur la satellite dans un ما نبغيش تجي dans un repère كي داير géocentrique. عندك شي واحد يدير لي تيرستر، فهمت؟ ما كاينش شي حاجه سميتها تيرستر. روبير جيوسونتريك سيرتو نهار ليكزام مع البريسيون والوقت والزربه قدر واحد يدير لي تيرستر. شوف هاد الدرس ما كاينش تيرستر، اما جيوسونتريك اما هيليوسونتريك. جيوسونتريك considéré galiléen. On applique la deuxième loi de Newton. La somme تاع الفورس extérieure قال ام ا جي. شنو هي ام؟ ديما تاع اللي عندي هنايا في السيستم ايتيدي، ديما اللي عندي هذه اللي عندي تكون عندي هنايا ام اس. شنو هي لا فورس؟ عندي فورس وحده سي. دونك شنو هي اف؟ هي جي، هي موان جي ام تاع لا تير ام اس على ار تي بلس اش لو تو او كاري يو تي اس ايكال ام اس في ا جي. سي بون. خصنا نزيد ام اس مع ام اس شنو تبقى ليا؟ موان جي ام تي خصنا درناها على ار بلس ار تي بلس اش لو تو او كاري ايكال ا تي فوا يو، نسيت هنا الفيكتور يو تي اس بلس ا ان في الفيكتور ان. دونك نورمالمون الا بغيت نمثل انايا الفيكتور تاع سميتو الفيكتور تاع ان لا باس فرين هذه هي اي وهذه هي ان. ديما ان تتكون فيغ لو سونتر كي داير ان مع اي تي اس، دونك هي المقلوب. دونك الاي تي اس نحيدو نرجعها موان ان. هاد اي تي اس لو فيكتور اي تي اس يساوي موان ان، حيت جوج يونيتير يعني تساوي. علاش درت موان؟ حيت بويسكو انا تندوي بالفيكتور وهما اوبوزي تندير موان، ولكن لا نورم الا درت لا نورم تساوي هما واحد. حيت يونيتير ديما فيكتور يونيتير لا نورم تاعو هو واحد. دونك شنو تبقى ليا؟ جي ناقص مع ناقص شي تبقى جي ام تي على ار تي بلس اش او كاري في الفيكتور ان ايكال ا تي بلس ا ان فوا ان. سي بون. دونك تقدر تجي نيشان اوليو ما ديرش هادشي كاع، تجي نيشان دير هادي حطها نيشان سي با غاف. بويسكو حنا بينا هنايا فاش بينا تساوي موان هذيك سي ميو نحط هادي النيشان. ديجا جاوبنا على هاد السؤال جوج. دونك لا بروجي دابا غنديرو لا بروجيكسيون. La projection sur la base de Freinet. Donc, U. Donc, على U شنو تعطيك؟ هي 0 dV على dt، c'est-à-dire V constante. ديما ماشي دير بروجيكسيون على U ديما dV على dt تساوي 0. ولا نكتبو بعدا AT هي الأولى حيت ديجا كاينه تما AT. شنو هي AT؟ هي دي في على دي تي وبالتالي في كونستانت، ولي كانت في كونستانت يعني يونيفورم. هنا بلا ما بغيتي تبينوها سيركولار تقدر تبينوها سيركولار، ولكن هو ديجا قال لك الموفمون
circulaire. Donc c'est pas la peine de dire. Et puisque minimiser les chouettes et puisque le mouvement est circulaire, donc je donc le mouvement uniforme, je vais une constante, uniforme circulaire. Donc le mouvement circulaire uniforme. Mouvement circulaire uniforme. هذا circulaire عندي في les données, uniforme je vais te mettre là. C'est bon. La question 4.2. Je vais dire la vitesse en fonction de G0, RT et H. Très bien. D'après. Donc VS, d'abord normalement je vais la projection à U. Bien uniforme. De même on va la vitesse, on dit la projection à l'axe N. On dit la projection à l'axe N. Donc d'après. Donc باش ما نعاودش هاد الهضره كامله هاد الشلاضه سيستم utilisateur. Donc d'après la question précédente. اش عندنا؟ on a اش عندنا؟ عندنا G MT على RT plus H égale N égale à AT U plus AN fois N. Il a des projections à l'axe N. Il a des projections à l'axe N. Je pense qu'il y a GMT et la RT au carré plus H au carré égale à AN. Je n'ai AN, il y a V au carré, VS au carré et la RT plus H. C'est bon. Donc on a la projection de N اللي عندها N تنخليها واللي ما عندهاش N تنعوضها بزيرو. هاد ما كايناش N زيرو حيت اصلا N مع U راه مساحة الفيغور راه تكون بيربونديكولار. دونك تمشي لزيرو وهذه راه هي تبقى A N. سي بون. دونك نكملو. دونك شنو غادي نولي نختزل واحد هذه مع هذه غتبقى هي جي ام تي على ار تي بلس اش ايكال في اس او كاري سيتادير في اس ايكال راسين جي ام تي على ار تي بلس اش. ولكن اتونسيون انايا ما بقاش كيجبد لي هذه قال لك اون فونكسيون دو جي زيرو دو جي زيرو. دونك هنا خصني نشوف كيفاش ندير ونرجعها فونكسيون دو جي زيرو وشنو اخر قال لك جي زيرو والار تي اش. ها ار تي عندي واش عندي خاصني دابا نتخلص من هذه. تخيل اور سيدي غنخرج من هادشي خليته نخرج منه نشوف نقلب على شي حاجه نعوض هاد الجي ام تي بار زيرو جي زيرو تكون فيها شي حاجه فيها جي زيرو تكون فيها جي زيرو لو شون دو بوزون تجي اش عندنا لاحظوا نورمالمون اش تساوي. لاحظوا هي الجي شي واحد لاستيوس باش ما تنساوهاش. هذه هي و شنو هي اليونيتي تاعها؟ هي المتر باغ سكوند. انا تنقول لكم الطريقه اللي نسيتو المتر على السكوند كاري. والجي شنو هي الجي؟ نورمالمون الجي حتى هي بالمتر على السكوند او كاري. راه بينا ديجا واحد الدرس بان في سميتو في البروجيكتيف ان راه هي الجي ميم يونيتي. وبالتالي باش ما تنساوش ان تنجي لهنا تنعوضها بالجي تتساوي جي ام تي على ار تي بلس اش. غير هاد الجي في واحد لاتيتود هادي لاتيتود دابا انا جي زيرو شتي جي زيرو دابا كان هي لاطير. الا كان واحد ساتيليت بعيد على لاطير واحد المسافه اش تنقول جي اش. ولكن فاش نقول جي زيرو سيتادير هاد الساتيليت كاين في السيرفاس يعني هاد الديستونس ما كايناش. دونك على سيرفاس دو لا تير هذيك اش تكون تساوي زيرو ما كايناش. هاد اش ما تبقاش تنقول ان هي هنايا هاد اش مشات اليمينات سيتادير غندير هنا جي وكندير زيرو
هذا c'est-à-dire à la surface de la Terre égale à G mt على ft au carré. C'est bon. Donc نجيب هذه هنايا شنو غتولي عندي rt au carré G زيرو نمسح الشيم عندي وندير بي égale à G mt. دابا رجع الغلاص تاعي donc je peux remplacer G mt par اش شحال لقيت G زيرو donc vs égale à racine rt au carré G0 على rt plus h تقدر تخرج هاد rt تولي هكا حيت او كاري تبقى هكا اللي بغيتو. سي بون انا هي لقيت ليكسبرسيون واش قال كالكولي سا فالور ولا لا هذا هو الكالكولير. دونك ابليكاسيون نيميريك دونك في اس ايكال شحال غيون ار تي باش نجبد لي فالور هي 6350 ضربها في 10 بويسونس 3 باش تكونفرتيها للمتر في غاسين جي زيرو هي 9.8 على ار تي بلس شحال لاتيتود 1000 الكل في 10 بويسونس 3 باش نحولها للمتر. دونك ابليكاسيون نيميريك شحال غتخرج باش نشوف لا فالور شحال غتخرج هذا غير تشارجر. دونك بريسك 7.332 متر par seconde. Presque. C'est bon. Nous avons la question suivante. La question suivante est la question 5. Je vais te montrer que la masse à la tête c'est 7.27. Très bien. Donc هنا عندي الحق نخدم بجوج علاقات. سوا شوفوا معايا. واحدة نخدم بهادي بلا فيتاس ها هي. شحال هذا؟ عندي الفي اس على حسبتها عندي نقدر نحسب ام تي او بيان نقدر نخدم بهادي جي زيرو عندي ار تي عندي جي عندي نقدر نحسب ام تي. دونك اللي بغيتو عندي نخدم بهادي ولا بهادي عندي الحق بجوجو. دونك اون نخدم بهادي ساهله الخدمه ايكال جي ام تي على ار تي او كاري يعني ام تي شحال تساوي هي ار تي او كاري فوا جي زيرو جي تجيبها لتحت ايكال شحال ار تي يلا قلنا 6350 في 10 بويسونس 3 او كاري في جي زيرو 9.8 على جي شحال جي 6 فاصلة واقيلا 67 10 ناقص 11. سي بون يلا. دونك الا درتو لابليكاسيون نيميريك غتلقاو ديك لا فالور اللي عاطينا اللي هي 6.6 في 10 24 كيلوغرام. فوالا لا فالور تاع لا ماس على الطير. سي بون. لا كيسيون 6. La question 6. قال لك montrer que le satellite artificiel n'apparaît pas immobile par rapport à un observateur terrestre. دونك هنا قال لك بان ماشي immobile. دونك هنا شنو ندير نحسب البيريود تاعو وخصني نبينو ديفيرون بيريود تاع لا تير. تو سامبلومون نحسب البيريود تاع الساتيليت وخصني نلقى ديفيرون بيريود تاع لا تير. اش غندير؟ دونك اون تاع اس تساوي 2 بي على اوميغا معروفه et oméga تساوي هي في اس على لو rayon rt plus h. C'est bon. Donc je vais remplacer. Donc ts تساوي 2 pi على vs rt plus h ندير مقلوب l'inverse على vs. C'est bon. Application numérique 2 pi
ار تي 6350 بلس 1000 في 10 بويسونس 3 باش تحولوها لمتر على في اس ديجا كالكولي 733 دونك شوف شحال غتعطي. غتعطي هي 6 جوج 8.31 سكوند. دونك هادي شحال ديفيرون على بيريود تاع لا تير ياك. دونك شنو غادي نقولو دونك لا ساتيليت لو ساتيليت تاعنا n'apparaît pas immobile par rapport, je ne sais pas ce que c'est par rapport à un observateur terrestre. Bon. C'est bon. La question suivante. Question 7.1. قال لك سات un autre satellite, un satellite اخر Esprit tourne autour de la Terre avec une vitesse angulaire oméga. il apparaît immobile. عندي واحد ساتيليت اخر تيدور على الطير ولكن هاد المره immobile, c'est-à-dire البيريود تاعهم مساويين, tourne في le même sens تاع la Terre ou appartient le même plan équateur. Donc فين وصلنا satellite envoie des photos utilisant les prévisions immédiates. Donc la question de l'eau montrait que un oméga au carré facteur RT plus Z puissance 3 égale la constante OZ. شنو هي Z؟ هي la distance ما بين لو سول تاع التيرستر وما بين ساتيليت. سي بون. ها لا تير، ها مثلا الساتيليت تاعي اسبري، المسافه ما بين هنا هي زد وهنايا هي ار تي الغيون تاع لا تير. هذا واحد الساتيليت واحد اخر من غير ديك الساتيليت اللي كنقولها اللي كنا تنديرو ليتود. وهنا مديرين زد اوليو اش مسمينها زد. زد هي لا ديستونس ما بين الساتيليت والسيرفاس. سي بون. يلا نبداو على بركه الله. Donc question 1 قلنا montrer ديك l'expression. Tout simplement من غنجيبو ديك l'expression. قلنا تلاحظ عندي اوميغا ياك. اوميغا نقدر نجبدها من البيريود، إلا بغيت نجبدها من البيريود، ولا نقدر نجبدها من الفيتاس اللي بغيتو. قلنا اوميغا ايكال الفيتاس على الغيون بلوس زد. اتونسيون بلوس زد حيت دابا مابقاش عندي اش بالنسبه للساتيليت اس، دابا في اس بريم ساتيليت اخر لا ديستونس هي زد. سي بون ندير ميم ديزينياسيون زد اور ولا اي في شنو تساوي في تاع اس بريم. نديرها اس بريم اش تساوي هي غاسين جي ام تي على ار تي بلس زد بريم. سي بون. دونك غنرومبلاسي هنايا. دونك اوميغا ايكال هي الغاسين جي ام تي على ار تي بلس زد بلس زد على ار تي بلس زد. دونك لاحظوا عندي اوميغا او كاري. لاحظتوا ولا لا؟ عندي اوميغا او كاري، يعني اش خصني ندير ديك ليكسبرسيون؟ خصني نرجعها او كاري. كنت انا شويه ذكي، تبقوا معايا مزيان. عندي او كاري واش دير نرفع او كاري. او كاري الا رفعت او كاري نرفع داكشي كامل او كاري. الجذر غيطير غتبقى لي جي ام تي على ار تي بلس زد. هادي او كاري، واخا ندير كلشي او كاري باش يبان لكم. الغاسي غنفرق او كاري على بي لو تو او كاري هي او كاري على بي او كاري. دونك تساوي غاسين مع الكاري تاع ار تي بلس زد او كاري لانفيرس فوا ار. دونك هادي فيها ديك تاع بويسونس 3. سي بون. هادي غنجيب حدا اوميغا او كاري. خصنا نقلب ليكسبرسيون اللي عطينا. دابا كي غنشوف ديك ليكسبرسيون يتخلع وهي راه بسيطه بشويه عليكم.
اوميغا راهي عندي في الاكسبرسيون، ار تي عندي، زد عندي، او كوب عندي، وهاد الشيء كي دايره كونستونت، لا ماس على تير كونستونت، وبالتالي هادي كونستونت. فوالا لقيتها. سي بون. قال لك لا كيسيون trouver la valeur de z. La question c'est que on a oméga au carré rt plus z puissance 3 شنو تساوي؟ جي ام تي. يعني ام تي شنو تساوي؟ يعني نخدم بهادي نيشان، داكشي اللي بقيت نخدم به. بديت تسمحوا لي نقلبوا على زد. دونك هادي نجيبها لتحت، ار تي بلس زد بويسونس 3 ايكال جي ام تي على اوميغا او كاري. سي بون. ار تي عندي، جي عندي، ام تي عندي، ولكن اوميغا ما عنديش. اوميغا شنو تساوي؟ اي اوميغا شنو تساوي نورمالمون؟ اوميغا هي 2 بي على تي. سي بون. هي اوميغا على تي. يلا غادي نجي دابا نمسح هنا نغومبلاسي ديك اوميغا 2 بي على تي، ولكن تعمل تي تاع اس بريم. اتونسيون اس بريم حيت الساتيليت جديد. دونك غتبقى عندي ار تي بلس زد بويسونس كوب اولا بويسونس 3 او كوب ايكال جي ام تي على 2 بي تي اس بريم او كاري. ندير لافيرس هي جي مقلوب في تي اس بريم، تي اس بريم او كاري على 4 بي او كاري. سي بون. سي بون. باش نحيد الكوب غندير الغاسين من نفس لوردر. هيا غاسين من نفس لوردر. هادي راه 4. دونك زاد شحال تساوي؟ اس بريم على 4 بي او كاري ناقص ار تي زد ايكال نغومبلاسي كل كوندور بالفالور تاعو 6.67 في 10 موان 11 فوا لا ماس شحال لقينا قبيله 6 في 10 أس 27 تاع اس بريم. تاع اس بريم راه هي طيت على طير. علاش؟ حيت ايموبيل. ايموبيل فاش راه قالك ديجا قالك ايموبيل ستادير عنده ميم بيريود. بيريود تاع لا طير شحال عاطين؟ بيريود تاع لا طير 8000 86164. طبيعة الحال اوكاري، انا نسيت اوكاري، سمحوا لي. اوكاري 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 على 4 بي اوكاري موان ار تي. شحال هي ار تي؟ 6350 في 10 بويسونس 3. دونك شحال غتعطيك تقريبا؟ واحد القضيه عندكم تنساو وتعوضوا ديك التي اس الاخرى الاولى اللي حسبنا. هذيك التي اس اللي حسبنا هي تاع سميتو تاع الساتيليت الاول. دابا حنا في واحد الساتيليت اخر، راه قال لك استعملنا ساتيليت اخر. سي بون. دونك غتعطيك بريسك. نجبد الفالور، فين هي الفالور؟ ماشي 800. تعطيك 3000. شوف هنايا غتعطيك 3000 3 ايكال 3 5 جوج 1 4 كيلومتر. فوالا زيد تاعنا. وبالتالي ثاني ليكزارسيس. دونك جيسبر تكونوا فهمتوا. دونك ليكزارسيس فيه بزاف يعني تقريبا جامع كلشي. دونك موعدنا ان شاء الله مع فيديو جديد. معكم.